السلام عليكم اخوتي اخواتي. اش بان لكم في الهضرة اللي قال السي أوناحي؟ قال لك باللي ان جميع المنتخبات ولاو كيعرفونا اننا لاعبين نفس التشكيله. واش هذا كيقصد بها المدرب ولا كيقصد بها اللاعبين؟ بطبيعة الحال كيقصد المدرب، يعني انتهى. لهذا السي القجع تدخل ولقى الحل، قول السي الوالد يرحل وجيب لنا شي مدرب اللي عالمي، جيب لنا شي حاليلوزيتش اللي ما يرحم حتى شي واحد الا اللي كيبين عرق في ال terrain. راه السي وليد ولا كيخربق. والسي بونو اللي قال لنا ديك النهار في كاس العالم راه كنا غير مقصرين، وصلنا ربع العالم كاس العالم، ودابا راه ما بقيتيش مقصرين، ولينا باغيين نتقاتلوا باش غير ندوزو الربع في كاس l'Afrique، ما بقيناش مقصرين. السي بونو لا انت ولا صحابك زياش اللي كتسابق ليا على كواري الكفرة الثابتة والزاويه، راه ما بقيتيش غنتقاتلوا. ماشي الوالدين ديالنا داروا هادشي كلشي باش ترجعوا باش ماتش مع بلجيكا تخافوا. غنلعبوا الكره ديالنا بحال شنو غنلعبوا الكره ديالنا؟ سباع ولا عرام، تيكي تاكا.